جمال الحياة قبل وبعد الأربعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. في فيديو سابق كنت اتكلمت عن الحاجات اللي نفسي أعملها قبل ما أتم الأربعين، وحاجات هركز عليها بعد ما أتم الأربعين. أولا أنا سعيدة بكل حاجة وصلت ليها الأمور، الحمد لله. حاسة براحة نفسية ملهاش حدود. أنا النهاردة إنسانة مختلفة، مش متضايقة أبدا إني بكبر في العمر، بالعكس حاسة كأني يا دوبك ابتديت أعيش من سنتين. طول الوقت حاطة لنفسي التزامات قدام عيلتي وقدام كل اللي حواليا. عايزة أبذل أقصى مجهود تجاه أي حد أعرفه، تضحيات ملهاش حدود، واجبات انت اللي بتقوم بيها لوحدك. الكل بيستمتع من حواليك وانت واقف بس عشان تساعده، وابدا مش متضايقه. بس يعني احنا بشر، احيانا تبقى مستني ان اللي قدامك اكيد هيقول كلمه شكر دلوقتي، اكيد هيحس بتضحياتي بعد كده. اعرف واحده طول الوقت تضحي علشان كل اللي حواليها، عشان يبقوا مبسوطين وسعداء. واحده اعرفها شخصيا، كل يوم ببص في المرايه بشوفها. مره سالت زوجها: شفت انا ضحيت قد ايه؟ شفت انا عملت ايه؟ شفت انا وقفت حياتي عشان اسعدكوا ازاي؟ كان رد فعله سلس وسهل جدا: ظلمناكي ولا ظلمتي نفسك؟ رد رائع: لا، انا اللي ظلمت نفسي، محدش ظلمني ابدا، محدش ظلمني، محدش ابدا حطني في الوضع ده، انا اللي حطيت نفسي فيه. انا اللي طول الوقت اتكيت على نفسي. ما بخرجش من البيت الا لقضاء الحاجات المهمه بس، او زياره اهلي. مش معنى كلامي ان انا ابدا ندمانه على اللي انا عملته، بالعكس انا سعيده جدا بكل حاجه وصلت ليها الامور. بس الفكره الوحيده اللي طلعت بيها ان انت ممكن تبقى سعيد في الوقت اللي بتسعد فيه الناس. مش ضروري ابدا انك تعيش خادم طول الوقت وما تفكرش في نفسك ابدا وتفكر في اللي حواليك طول الوقت. هما مش السبب ان انت اغفلت حق نفسك، انت اللي ما فكرتش في نفسك كويس. بإمكانك تحقق أحلامك وأنت بتساعدهم يحققوا أحلامهم، من غير ما تيجي على نفسك أو تيجي عليهم. معلش مقدمة طويلة. لما كتبت إن في حاجات عايزة أعملها قبل ما أتم ال40، كنت عايزة أعمل تغيير شامل لحياتي كلها. كنت عايزة أدوق طعم الحياة. أنا في سيدنا الحسين، زرت سيدنا الحسين زي ما قلت لكم، ولسه هزور أولياء كتير. أحلى تجربة ممكن أكون عملتها في حياتي. إحساس براحة ملهاش حدود، إن أنت مجاور آل بيت النبي. اما نزلت من العربية كنت عايزة أجري. كان معايا إخواتي، بيقول لي تعالي نتفرج على حاجات ونشتري، وانا بقول لهم لا، انا عايزه ادخل عند آل بيت النبي. الناس جوه رغم بساطتهم كلامهم حلو. ست عاديه بسيطه خالص عماله تعلي صوتها وتقول: انا من الحسين والحسين مني. كلام سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام. الله على الروعه. انا كنت فين؟ انا كنت فين من الحاجات الحلوه دي؟ طول الطريق وانا بدعي ربنا وبقول: رب اجعل لي ايه، يا رب اجعل لي ايه، يا رب اجعل لي ايه النهارده يا رب. قابلتني واحده في المسجد وحكت لي قصه من غير ما نكون على ميعاد. قالت لي ان ابوها يمني وامها جعفريه. سالتها يعني ايه جعفريه؟ قالت لي من نسل رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. واخر كلامها قالت لي: زيارتك مقبوله. في الاول فكرتها مش صادقه معايا، لكن انا عندي يقين انها كانت الايه بتاعتي اللي انا طلبتها من ربنا. الغريبه ان انا بعد ما سبتها ومشيت رجعت قابلتني تاني. قالت لي: تعالي اقراي الفاتحه لستك فاطمه بنت الحسن اخو الحسين ام الغلام، المكان اللي هنزل فيه دلوقتي. دخلت كان مقام العروسه بتاج ابيض مرصع بالالماظ. قرات الفاتحه وخرجت. احساس رائع عمري ما جربته. الحمد لله رب العالمين. انا سعيده بكل حاجه وصلت ليها الامور. حبيت انقل تجربتي، يمكن حد يحب يعمل كده، حد يزور آل بيت النبوة، او لو كان عندك امكانية انك تزور النبي عليه الصلاة والسلام نفسه. بأمانة لقيت نفسي ومحدش ابدا انضر من اليوم اللي خرجته. انا عارفة ان ممكن تجربتي ما تكونش مهمة لناس كتير، بس انا حبيت اوثق اليوم ده. وعلى فكرة اشتريت تذكار سبحة من هناك. اتمنى يكون فيديو النهاردة عجبكم، واتمنى كلكم تلاقوا نفسكم. يا رب اسعدني واسعدكم بزيارة سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. يا رب يكون اليوم عجبكم. في النهاية مش عايزة اقول الجملة الرخمة بتاعت الاشتراك وتفعيل الجرس، وانكم تسيبوا لي كومنت وتقولوا لي رأيكم فيه. اتمنى لكم السعادة من كل قلبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.